واشرف الخلق واحسن الخلق وانور الخلق واجمل الخلق من الحسن والصداره والبلايه والحكايه والعنايه والامانه والامامه اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن إنا أرزنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا قال النبي صادق المصدوق صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين و والش...